السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول درس إن شاء الله راح يكون في هذه السيكونس لا برودكسيون أورال اللي هي التعبير الشفهي. نديرو تذكير فقط باللوبجيكتيف دو بروجي واللوبجيكتيف دو لا سيكونس. قلنا البروجي الهدف تاعو ولا لو تيم الموضوع تاعو هو العيش بصحة جيدة. La séquence numéro 1 كما راهي قدامنا j'explique l'importance de se laver correctement. donc لازم علينا نشرحوا وش معناتها هذه بعض الكلمات لأنه نقدر نسموهم دي مون كلي، يعني كلمات مفتاحية لازم يعرفهم ليلاف مليح باش لأنه راح يمشوا معاه سيكونس كاملة ويكون عارف المعنى تاعهم. دونك أول نصيحة نقدمها أنه خلوا ولادكم ولا إذا كان ليلاف ولا يشوف فيا اشري بلوك نوت، يعني كناش صغير يكتب فيه المصطلحات اللي يتعرف عليها واللي يفهم معناها باش الوقت اللي يحتاجها يرجع ليها ويصيبها ويقدر يستعملها بسهولة. نشرحوا أول كلمة قلنا j'explique. دونك باش يكون في علمكم دونك هذا لو مو expliquer دونك راح يمشي معانا كل العام كامل، يعني من بداية العام لآخر العام راح نحكوا على لو مو explique ولأنه مهم بزاف. دونك راح نشرحوا وش معناتها لو مو expliquer. expliquer هو الفعل اللي جاي من يشرح ولا يفسر، يعني نقولوا l'auteur l'a posé la question qu'est-ce qu'il fait l'auteur dans ce texte. on dit l'auteur explique، يعني الكاتب يشرح ولا يفسر. le mot donc هذا le verbe le nom تاعو c'est explication. وشنو هي l'explication؟ هي الشرح ولا تفسير. donc نقدروا نقولوا l'auteur dans ce texte donne des explications، يعني شروحات ولا تفسيرات. إذا هدرنا عن النص ولا نوع النص راح نقولوا quel est le type de ce texte. on dit le type de ce texte est explicatif، ولا نقولوا ce texte est de type explicatif، يعني شرحي ولا تفسيري. ما قلت لكم خلوا الفكرة توصل باللي كل النصوص اللي رايحين نشوفوها في العام هذا راح تكون دي تكست اكسبليكاتيف. يعني وين نبوزيو لا كيسيون في الدوفوار ولا في لا كومبوزيسيون كيل لو تيب دو سو تكست، دونك تاكدوا مهما يمدوا لكم اختيارات انه رايح يكون ان تكست اكسبليكاتيف. لازم تشفاو على هذه لانفورماسيون. نعاودوا نرجعوا قلنا لا سيكونس تحكي على جيكسبليك، يعني راح نشرحوا l'importance de se laver correctement، يعني أهمية الاغتسال بطريقة صحيحة. راح نشرحوا أهمية الاغتسال بطريقة الصحيحة. هذا هو l'objectif de la séquence. دونك كي نوصلوا للدرس الأول اللي هو la production orale اللي هي التعبير الشفهي. أول فوتو تقابل ليليف، دونك هذه لا فوتو تاع لا صال دو بان، ويفوت للصفحة المقابلة اللي يصيب فيها بعض الكلمات المفتاحية اللي سواء البروف يشرحها لهم ولا هما يستعملوا الديكسيونير باش يشرحوا بعض الكلمات هذه لأنه عندها أهمية كبيرة في لا سيكونس. عندنا لو برومي مو هو لا بروبرتي اللي هي النظافة، والعكس تاعها الاتساخ هي لا سالتي. لا بروبرتي نظافة، لا سالتي الاتساخ. لو سافون اللي هو الصابون، لو دونتيفريس معجون الأسنان، شامبوان لا بروسا دون. دونك شفاو مليح كيفاش تتكتب باش ذراري يكتبوها صح. بروسا دون اللي هي فرشاة الأسنان، لو كور اللي هو الجسم، لا تواليت، لو بان الاستحمام، لا دوش كيف لي مان اللي هما اليدين، لو كوتونتيج اللي هو اللي نقو به الأذنين طبعا، لي دون أسنان، لو ميدسان الطبيب، لا سونتي الصحة. دونك هذو ندينو اللي هما الأسماء. روحوا لي فيرب اللي هما الأفعال. كاين سو لافي اغتسال،
se nettoyer تنظيف se brosser ونقدر نقولوا التفريش يعني brosser les dents تفريش الأسنان. expliquer كما قلنا يشرح. نحو لي زادجكتيف اللي هما صفات. عندنا أول adjectif propre اللي هو نظيف، جاي من لا propreté النظافة، propre نظيف. sain صحي، جاي من لا santé. bon جيد. corporel جسمي. sale جاية من saleté. اتساخ sale متسخ، وهي العكس تاع propre نظيف، sale متسخ. blanche أبيض. mauvais هي العكس تاع bon سيء وجيد. نحو الأسئلة. السؤال الأول يقول nomme le lieu présenté sur cette photo. donc المكان اللي راهو في لا فوتو أكيد لا salle de bain. cite les produits disposés sur l'étagère. donc في لا فوتو كاين واش كاين لو سافون، كاين لو كوتون تيج، لو شامبوان etc. dentifrice. donc هذا واش bien sûr نلقاو في لا salle de bain. troisième question pourquoi les utilise-t-on. donc علاش نستعملوهم؟ أكيد pour se nettoyer ولا pour كما شرحنا بعض الكلمات pour se laver ولا pour se nettoyer ولا même نقولوا pour garder notre propreté يعني للحفاظ على النظافة تاعنا. quels sont les autres produits que l'on utilise dans ce lieu. يعني وشنو هما les autres produits اللي نقدروا نصيبوهم في هذا في لا salle de bain bien sûr. donc راح نشوفوا كاين دي زيليف يقول لك après shampoing gel douche etc. donc واش يحبوا يمدوا. donc هذا دائما راجع لليليف. explique pourquoi ce lieu est important شرحناها قلنا مهم، يعني علاش هذا المكان مهم. explique يعني اشرح علاش هذا المكان مهم. bien sûr وش هذا راجع للإيماجيناسيون تاع ليليف، يستعمل بعض هذول الكلمات باش يجاوب على السؤال. دونك وش يقدر يبريزونتي. في آخر الحصة راح يطلب البروف من التلميذ أنه يكتب باراجراف صغيرة فيما يخص موضوع لا بروبرتي. دونك هنايا باراجراف صغيرة يقدر ليليف يستعملها. La propreté des mains est très importante. donc une phrase simple. la propreté شفنا معناتها النظافة. des mains اليدين مهمة جدا. la propreté des mains est très importante. se laver les mains nous évite d'attraper des microbes et de tomber malade. غسل اليدين يخلينا éviter ولا نتجنبوا لي ميكروب وباش ما نطيحوش ثاني بمرض. دونك هذا وش نقدر نقدم لكم في هذا الفيديو. ما تنسوش خلوا لي انتقاداتكم، واذا عجبكم اكيد الدرس